السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ جمعه مباركه. اول حاجة الله يفتح عليكم الصحة والسلامه. اليوم جيت ن partager معكم السبيطار الحومه. البارح انني عندي موعد مع السبيطار، ومن بعد صيفطوا لي message كياكدوا على النهار والتوقيت اللي هو اليوم مع 12 و50 دقيقه. يعني خاص ضروري تكون في نفس الموعد. كما كتشوفوا 12 و50 دقيقه، ضروري نفس الموعد، هو الاساس ديال هاد السبيطارات في اوروبا. وكما تشوفوا هذا مصحه ديال الحومه، يعني ماشي ديال الفلوس. شوفوا النظافة كي. المهم الاخوان، احنا خرجنا من الطبيب، كلشي مزيان هو هذاك الحمد لله. باش تعرفوا ان هنا الصحة راه من الاولويات، داكشي علاش كيعطيوك rendez-vous ومن بعد كيصيفطوا لك message في التليفون انه راه الموعد ديالك في نفس النهار ونفس التوقيت. الله في رزقكم، ساعة زينه، الله يخليكم بعضياتكم.